وضوي، وهو ديما طافي علي كحلة ديما وما بين الضوي، من كل جهة مخلط عليه الناس تعيط له وضوي، وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بين الضوي، من كل جهة مخلط عليه ماتت الخليقة وخلت له عايدت بناتي ربي في أمي، عاي بسببهم وبحرس راح أصل في جرتهم يا زوج ما بغاوش يتزوجوا لا، عاي والصغيرات عانت في أمي علاش مسكين حرنوا لا، وهو غير يساعد فيهم الناس تعيط له وضوي، وهو ديما طافي عليه كحلة ديما وما بين الضوي، من كل جهة مخلط عليه. Écoute Louisa, ton père il est très chargé. ما نشوفو بزوج سيمانتين مسكين، الله غالب عليه. ناكل الحوت تصورني، ناكل الدنجال تصورني، ناكل المشوي تصورني، هكا شفني في ال village. عشان بصح معروف انت والمدام وكاين بزاف كيجيبوا المدام. ايا تما انا باش نجيب المراه. يا ابو شويه سيدي شويه. حتى نسيبه هذاك عدا شرا له l'auto ودار له فيلا، وانت قاعد لي هنا تخمر لي هنا. الايام العوجه من الطابله للفيلا. هيا الله يخلص من الزهر وخفف. هيا هيا. طيب يا رايح تروح تعيا وتقعد. لا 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 تروح تعيا وتولي هنا. انا غادي نديك تفوتي vacances و vacances خير من تاعهم كاع داويه. وين ان شاء الله؟ نديك les villageois تفوتي في السجناتو مقابله عباسو الراسو في الراسو. غميتيني كريمه ملي جمعتي وتتنهتي. ها كيشوفوك مهبوله، ها راكي عابيه، راحوا لي الحفله وما داونيش، ما تكون غير ديك الداويه شيطنا تاع علينا باش ما نروحوش. ها وراكي مامنه، شوفي العيشه اللي راهم عايشينها، هذا حق بوك تاع التمر اللي جابه لها المحجوب. واختي واه عندك الصح كريمه في هذه، حتى انا ما دخلتليش كاع راسي كي عامهاش عام العام ما يعطيهاش حقها حتى هاد الخطره. هذا رزق بويا. نقول لك حاجه، نوضي تحركي انت وديك البهلوله تاع اختك، ديروا avocat غدوه يدرك بوضو تخرجكم صحراء. شواله لويزا بس بوضه ودير avocat يجيب لها حقها، حقي نجيبه بدراعي. دوك شوفي شا غادي نخدم فيها. قولي لي راكي شبعانه ولا نجيب لك حاجه تاكليها؟ لا لويزا اختي لا، كل شيء قلت لك لعبي معايا، غير كل شيء لا، انا نبغي ناكل نبغي ناكل. صح دوك نروح نجيب لك شويه espadon ينسيك في ال pâté وال fromage تاع بيبي. صحتك عمي بالخير، تاكلها بالصحه. الله يسلمك اولدي. هاني نخلص ولدي la traite نجي نخلص ولدي. تاكلها انت خير ما ياكل هذاك الدين. اي الله يرحم والديك ولدي. صح اي صح. سكوده وعمي جلالي بالخير خلصك؟ لا قال لي بلي راه دايها عند الناس الخير. دايها الناس تاع الخير، تسمى في سبيل الله. في سبيل الله. ها الخير مليح ولدي، الخير علامه. نقرا حالك بالشهريه. عمي جلالي ما قلتلكش نمت عليك منام. خير ان شاء الله. نمتك في فيلا كبيره ومدورين عليك الخدامه. زيد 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 زيد. والدراهم الدراهم يا عمي الجلالي، الدراهم يطيحوا عليك من السماء يا عمي الجلالي. قول لي علاه انا انسان مولا خير، نصدق نعوشر يشوفني القليل. كيف فسروا لي المنام؟ قالوا لي غادي تروح للمدينه وتخدم وتولي بخير عليك. انا واه ياه مليحه. هيا والسجنه؟ السجنه؟ السجنه انا نشدها. ها انت تشد السجنه؟ ونجيب خدام. غاية كي تروح نتايا انا نكون في بلاصتك ما تخافش، كاين رجال. لا بالي، هذه في المنام ولا في الحقيقة؟ هذه؟ هذه في الحقيقة. في الحقيقة؟ اسمح لي في المنام. في المنام. في المنام. شوف غادي نقول لك حاجة باش تفهموا غاية. من اليوم ما تزيدش تنوم هاد المنامات. اليوم المنام تاع تنوض بكري وتجي بكري تخدم، نوض توكل الدجاج. هل على الشيطان دور القصعه ولدي، دور القصعه. ايوا مالك يا محمد؟ حبس عليا، مالك؟ ها هدر، مالك؟ غادي توحشك يا عمي الجيراني، غادي توحشك. توحشني؟ كي غادي تروح عليا. اسمع، خلي رزقي ونروح نتبع المدينة انايا. هذه هي خبزه الدار ياكلها البراني. على بالك علاه راك تنوم؟ لا خاطرش راك داخلها عندي هنايا غير رقاد. هي فوت تخدم تشوف، فوت انا نطير لك المنامات، فوت غاية. هبلتيني، باغي ناكل. راني جبتك في بلاصة باش تاكلي حاجة عمرك ما كليتيها. سلمك حبيبتي. اليوم غادي نخلص عليك بيتزا. شهادي بيتزا، شهادي بيتزا. بيتزا هذه صاري لها كيما المطلوع، رقيقه شواله عليه، يديروا فيها viande hachée واللحم و la sauce شابه بنينه. هي غادي نخلص عليك تاكلي وحده. شواله وحده؟ انا في ال village نضرب ب 14 مطلوعه، جيبي لي 10. 10 بزاف، غادي تنضري. دبري راسك. ها لا جيبي لي. Serveur. الله يسجيك يا ولدي، بارك الله فيك. روح ولدي، الله يحفظك يا ولدي. هي بسم الله، كونوا وتنعموا مادام بوكم بوضو، وهذه البداية ومازال مازال. باش نقول لك بويا الله يطول في عمرك، حنا في داك ال village كاع ما كناش عايشين village الهم والميزيريه. انا ما نوليش. شوفي يا بنتي، غادي نفحشك هاد السيمانة، ياه السيمانة الجاية تروحي لل village وتلحقي راجلك في تيزروطين. شوالا بويا، شوالا بويا باغي تزروطني انا من المدينة لتيزروطين؟ بويا هذه بلاصة تحت الفي. هيا هيا صي كي راجلك كاشفنا تقول البلاد بغيت تزيديني انتيا، خودي عليا درهم. يا بويا اش تقول عليها؟ لو كان نشرو هاد ال restaurant ونسموه مطعم بوضو وعائلته للاكل التقليدي. هذا مطلوع ويا هذا مسمن، هذه مشحمه. عندك الصح زينب اختي. بويا جمال نقول له بطل عليا هذا الطبيب، هذا الطب ما يدير والو كاع ما يديرش الدراهم، ونجيبه هو ادى ونخدمه ونديرو الدراهم. بويا وما نوليش نتمشى بال caniche، نتمشى والعواد مورايا. وانا بويا ما نوليش نتفرج المسلسلات، وين نخدمهم ونديرو الدراهم، الدراهم بزاف. نقول لكم واحد الحاجة، ثم مشيو وجوهكم تاع هاد الهمه، ثم انا ما ولي لكم غير جلو واللوبيا والهم قارون. انا نقولها لكم، يا هيا كولوا عليا وسكتوا لها، كولوا. كوكي مالكي شو صرالك؟ ما قديتش. اي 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 نحيط انا نعيط له. ايوا تالي هذا وقت التليفون، واحد كاع ما يهناش ما ياكلش لقمة مع بناته. دودو، الو يا دودو. بابا il y a un gros problème. كوكي غادي تموت، كلات 5 بيتزا، صرت زيتونه، elle est morte. صرت زيتونه؟ حوش، وين راكم؟ وهاد العالم اش جابها انا عندي دروك؟ بن عمي والله حسين. شكاين بويا؟ هذيك ال crocodile اللي جات عندنا من ال village قال لك كلات زيتونه بها باللوح بكل شيء. هيا نصدو، هيا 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 هيا. ويا ما شربناش ال jus. هيا امشي. تفضل. عدلان، نجم نهضر معاك شي زينو؟ تفضل. اسمع، قول لي ال bilan وجدتو؟ Justement جيتك على هاد الشيء. واش كاين؟ Parce que راه كاينه fuite كبيرة. او. كبيرة بزاف. Oui، شوف فاش ما ندير فيه والو. شوف نتايا دير اللي عليك هكذا وتجيب ال dossier نعطيو للسعديه، السعديه تعطي البودو، بودو يسيني. شوف على بالك ما يعرف يقرا، ما يعرف يدير والو، يعرف غير يسيني. بصح انا ما نظنش غادي يسيني، parce que راه يبان لي ماشي ساهل. جابك ربي. شوفي سعديه تعطي له بالك الهضرة هذيك ديالها الحلو، يسيني وعينيه مغمضين. تخممش، انت درت اللي عليك و انا درت اللي عليا. ما تخممش. كيما هذا. انا هنا كون مهني، روح خدمتك، هاي تربح. مازال ما ناضتش، bien sûr grasse matinée هي حاكمتها بالمساك. لالا سيمانه ما تفهمش روحها هذه، حط روحها سيدي تخلينا نتنهدوا شوية، انا قرب نديروا لها l'arrêté هنايا. صباح الخير ضاويه. خير خير. سبحان الله العظيم، الصباح وصاني عليك بوضو. تعرفي راني عمرت لك زوج فيليات très chargées. تقولي حسيتو بيا باللي حتى انا قلبي راه يدير هاك على filage. شنو نقول لك، فوت واحدة السيمانة عندكم يا ما ننساهاش حتى الممات. بصحتك بصحتك، وما تنسيش كي تجي خارجه فوتي عند الحاجة، انا مخليت لك واحد الامانة تما اديها معاك. شنو نقول لكم، الله يقوي الخير على الخير يا داك بوضه، والله يحفظه ويستره، الله يسطركم على ايديكم. نقول لك حاجة، بالك واحد الايام تنعاونوا اللي عندكم. لا لا، بعنا بوضه وباه، رانا رايحين كاع، انا رايحين للخارج. نقول لك حاجة تاو يا حبيبتي، يا والحلو ماشي مليح لك، هاو انت مريضه وتاكلي الحلو. نديها انا بينك دابا الطريق باش نلهي روحي في الطريق وفي الكار ناكل. هاكي اديها، دوك نزيدك 10 كيفها غير ما تجيش روحي. اكدي لي على داك المطلوع، داك المطلوع. نعم سي عبدات، نعم كنت ضرب غير في اللوبيا عند جلول. جبت لي ما نقلش ولدي. كسرك كي دايرة ولا؟ لا حتى بيني. يا ولدي اخر مالك محمد، راك دايهم مازال ما كليناش. غير يضحك هذا، ما يهضرش ما يهضرش. كيفاش؟ دخل ضربويا هضر معاهم ناكل مغار. بقول لي قلب نحبس. الامانة. مليحة مليحة ولدي. C'est quoi ça، c'est du rouget؟ بارك الله فيك ولدي، روح الله يسيشيك ولدي، روح راك رابح ان شاء الله. ميرسي. شو بطاطا كي داير؟ تبا وحوتيت هذا. قول بسم الله. قلت حوتيت. ولدي ما قاليش ولدي، يكون ساجي يكون dégourdi. Adieu adieu ال village. شوف من ندوق شوية لحم. ماشي ما تخلصش الحوت مع اللحم يدير لك البرص. ياك يدير لك البرص. هو سبب. ما نخمم ما بالله. كيسمو اللي يخدم عندك هذا زينو. ماذا زينو؟ تعرفه؟ كيف انا عارفه، هو شريكي كيف انا عارفه. كول كول قبل ما نهضر معاك كول. هضر. باش ما تتلقلقش. ماذا؟ هذاك زينو اللي تهضر عليه انت راه عاجبك والدنيا وكاع. ما تما حاله. علمت ما حاله. ترات زين ودراعي اليمين يا بابا يدخل توسويس ولا كيفاه؟ انا كي نجيك انت نسيبي؟ نسيبك وكي ولدك وما نسمحش فيك. هذاك زينو كول خويا كول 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 غادي نلصقها لك. هذاك زينو بدر رحمك راه داير اسم وداير اسم في الصحراء وراه داخلها غي زينو الملياردير زينو. وقال لك خاطر اش قال بوه يقول واحدة زوج ثلاثة أربعة الله يخلف على بوضو وضرحنا في الغيبية. أو كيفاه يبرح في دراهمي؟ واه دراهمك راحوا تبرح. وانا لا خبر؟ لا خبر. ياه وانا قال لي يا سي بوضو غادي نغرقك بالدراهم، ثم راهي مخويني ماشي مغرقني. يا سيدي اليمين ما نطيح يا اليمين، واللي قاعد يدير هذا الشيء اللي تقول يا نكتفه ونديها ديالنا للسجنه. ما تقلقش خلينا ناجي كول. ساي ما عندي وين ناكل حبست وين ناكل. ما تروحش حبس تليق تحاسبه. شوف يديروا هنا في الخبز والله خلي ما يشقاش. شوف انا غادي نحاسبه وانت حاسبهم. لا ما عنديش باش نحاسبه انا. ما عندكش، تهضر لي على زينو وانت انت ماشي لا زينو، انت زينو ثلاث خطرات انت. ما لقيناها لا في السجن لا هنا لا في village لا في المدينة. اكل شنو ناكل؟ عندي l'appétit باش ناكل، شنو ناكل؟ شنو ناكل؟ ما تقلقش سي بودو، ما تقلقش. الحوت ماشي مليح ليا. لا شنو رحمك وربح. ماما داوية وبابا. ماشاش طولنا، سمحوا لي دقيقة كملي الشمع طفيهم راني جاية. وين راح هذا؟ الو داوية، كي راكي داوية لاباس؟ بوبو وين راك؟ حطينا la tarte وقسمنا وانت ما بنتش. هاودي راني غير مع الخدمة، راني من الصباح غير سنين قوايمي فشلو. ليا عندكم؟ اليوم l'anniversaire تاع سوسو. يا ودي غير نقولها تسمح لي نسيت. باغي نسقسيك الداوية، ماشي غير شحال اللي فات دارت l'anniversaire تاعها؟ لا دودو دروك راهي à la mode، كل شهر نديرو l'anniversaire. اما اللي يقولها غير تسمح لي ان شاء الله من نكمل الخدمة مع العشوه، راني نجيب لها cadeau شباب، نجيب لها خاتم تاع ذهب. هي راك جايب لها خاتم، انا ثاني نجيب لي حاجة شوية ثقيلة عليها parce que غدوه l'anniversaire تاعي انا ثاني. هيا قول لها قال لك بوك bon anniversaire وما تنسوش خلوا لي كاطو. هيا صحة d'accord بوبو، bye bye. قعدي هنا سعديه مدفونة في البونيشه، وكانت دار لي قبرو وتفني هنا في الجنان. ابن عمي من برا نسمع فيك تشغلني، لما تشغلني مشنفه اذا مالك شخصك. من الحق يشنف، لالياتي الله الله في المدينة يتفحشوا وانا هنا مدفونة في هذه البقعة هذا ال village. علاه ملي تدخل وانت صديه زايره تقيبه صديه ملاكي تنقاك عند الباب، هتفني وانا حيه. هاو درتي فم وراكي تهضري c'est normal. هاو كان نوريك كي جبتك دايرة كي المساك ودروك من الله الله وليتي غاية ليه ما لقاش بك ال village. روح اضرب طله للمدينة وشوف بوضو الله الله عليه راه عايش كي السلطان، وانت اقعد هنا مدفون في هذه البقعة تلت الخالي. سما بوضو راح للمدينة، نتبعوه هنا للمدينة، قاسروا عاه بالبحر، نقيسوا رواحنا، اوديها بركي مالك، الله يرحم الوالدين هاد الخبار من راكي تجيبيهم منين؟ كريمة قالت لي راحت فوتت سيمانه عند الضاويه فوتتها بالمساق، الله الله ضربوا بها المدينة، هذه magasin هذه حتى الشعر كسلوها لها وسقموها لها. ها هاو كريمة على بالي كريمة هذه شبت النار، هذه باغي تاكلنا بركاك من هذه كريمة خلطها شرك بركاك، كون نلقاها هنا في الدار والله نروسها. صح صلي على النبي صلى عليه وسلم. ما تطبخ روحك الدم، ما تطبخ فيا الدم. شا قلت عليها حميد؟ كنت تدي هذوك القريقبات ونسهلوا ونبدلوا الجو في المدينة. والو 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 والو، هذا الهضرة هذه كاع ما تقوليش في راسي. اسمعي، انا ما نسمحش في حانوتي ونسمح في خدمتي ونخلي الدجاج ونخلي هذه. انا من نروح للمدينة اش ندير؟ نشد الدبان؟ اي الله يرحم لك الوالدين، سقمي روحك، سمعتي ولا؟ انا ود ال village ونقعد في ال village ونموت في ال village. هيا صلي على هذا. خاطرك تنشف الفرطه طويات هنايا. محمد راه عندي 20 عام زوج انا وياك. ها انا خاف غادي انا نموت في هذا ال village. واللي لعقلك يا مرا، هنا رانا مستورين في هذا ال village ساكنين، رانا ما بين بني عمي، خاوتي، جيراني، احبابي، واش يخصني؟ علاه الضاويه خير مني؟ ما راهي راحت سكنت في المدينة. زيتونة انا من كبير، وزيد بالزيادة انا واش داني للمدينة؟ انا هنا في ال village راني غاية انايا. يا محمد انت راك غاية هنا، انا مانيش غاية هنايا. شوفي انا ما بقى لي ما نخدم، واللي خدم خدم بكري. وخدمت ياك، وريني شا خدمت. نوريك شي يخصك. رانا مستورين محميين، الله الله، رانا عايشين خير من 100 و100 خير منا. شوفي نقول لك حاجة، انا من ال village ما نخرجش، هذه غير ديرها في راسك. صباح الخير سي زينو. سي بوردو. او واش بيك ماشي في عوايدك هذه؟ ماكش لا سلام لا كلام. يا سيدي ما نقول سلام ثاني. ها هاو هذه الرجله، هذه الرجله زينو تلعب بيا نتايا. سبحان الله سيدي بوردو، هنا ما راكش مليح. ها واش بيك؟ غير خير. كيف بغيتني نكون مليح؟ كيف بغيتني نكون مليح وانا مانيش قادر براسي من كرعيه في هذه الشركة؟ فهم روحك، وراه المشكل راني هنا. حالا نقول لك المشكل، حاول نسمي هكا باش كربويدين يا خويا، وانت تهرب وتبرح. زينو مول الشركة قادرة يا مليحة مليحة. وشنو انا نسهر؟ واه كاين تصاوير وكاين دليل. واه تهضر بسبوطه 5 ملايين نتايا. يا سي بوردو ما راكش مليح، راك غير تخلط في الهضرة. غدوه كي تكون نحن نهضر معاك يا هكذا. هيا خلاص. نهضروا دروك. لا دروك ماشي غدوه يا الباندي، تلعب بيا نتايا انايا. هاو الجيلاني، هو الجيلاني في المدينة ثاني. ها ابويا خير يا ابويا، شكون هذا ثاني؟ شكون هذا؟ الو سيري. وهو ما رانيش مليح شوية، ما رانيش مليح. مالك اخويا؟ الله يعطيك الصحة، السلعة وصلت. شوا ما كاينش دراهم في ال compte يا ودي. اليمين يا ودي كاين دراهم يا سيدي. على بالي انا اللي سيدي. هاو تشكي بيا، هاو داير على الشيطان، هاو دي غير الملح اللي بيناتنا. صح اخويا اشكي، واش نقول لك؟ اشكي اخويا، اش نقول لك؟ انت وجماعتك باغي تشكو بيا. صح سيدي، صح. فاطمة قولي زينو جي عندي، قولي له شاو خرج. صح قولي داك ال comptable عدنان، قولي جيني tout de suite، قولي جيني tout de suite. هرب. وهذيك المسلوبه اللي كانت معاهم، هذيك سعديه ولا صابرينا ولا ماشي كنكسبوا والديها، هربت. ها حوجي انا حوجي. ها ابويا خي بسيط. ها خويا غير الدجاج ولا المدينة ولا العواج. الناس.